صدقوني ولا ما تصدقوش، هذه كلمة صحيحه راح نقولها، والله غير حتى توجعني رقبتي. des fois نسمع الاذان من 9 تاع الليل حتى الاذان، نخربوا مليح مليح، ندخل في الميسنجر، ندخل الفيسبوك، ندخل اليوتيوب، نشوف ما نخلي حتى تطيح لي ال batterie ولا يطلع لي انا، ولا غادي fois يأذن عليا الاذان نطفيه ونروح نرقد. يعني ما نكذبوش. علاش نكذب؟ علاش نكذب عليك وكاين ربي سبحانه؟ انا فيسبوكي مليح ونطالع مليح مليح malgré l'âge تاعي ما يسمحليش.